معناتها هو عنده 14 شهر، معناتها فات وقت المدة التوقيف نتاعها، وتو عنده محسوب عام و7 شهور. القضية وصلت تو مازال التعقيب، معناتها ما فما حتى شيء، معناتها ما شفنا حتى شيء جديد. احنا معناها ما فماش حاجة يعني واحد يتكلم بها باش يقول فما حاجة جديدة ولا فما. هم نستنوا، احنا نستنوا كهو ربي يفرج وكهو، ما فماش حاجة جديدة واحد يتكلم عليها. شكون الناس اللي تعاونت معاكم تفاعلت مع القضية وجات زارتكم وساندتكم؟ سواء حقوقيين ولا ناس عاديين ولا أحزاب ولا شكون؟ والله اش نقول لك، معناتها برشا، معناتها ناس يساندوا معنا ومعانا يعني، وبرشا الحق حقوقيين برشا من كهو، معناتها ما هناش حد معين يعني باش نقول لك معناها نعرفهم بالكدا. اما فما برشا حقوقيين جونا من تونس الحق وساهموا معانا وجروا معانا ونمشوا لهم وكل شيء، وكهو ان شاء الله ربي يفرج. اليوم نشهد حضور وفد اعلامي ووفد حقوقي جاي باش يزوركم ويساندكم في القضيه، شنو تنجم تقول للوفد هذا؟ والله اش نقول لهم؟ نقول لهم ان شاء الله ربي يعاوننا. ماذا بينا ثاني وحده من الناس تعبت، والله تعبت يعني، ومع الظلم ومع كل شيء ماذا بيا واحد معناها ماذا بيا نلقى حل في اقرب وقت، هذا مش هيك. وربي يعاون المؤمنين الكل وكهو. سكتة قلبية. نعرفوا اللي التهمة الموجهة للدكتور سعيد الشبلي في علاقة بوفاة لطفي نقد، والمعروف أنه وفاة لطفي نقد جات على إثر سكتة قلبية. هنا معناها شنو نجم نقولوا؟ شكون الأطراف اللي مازالت رافضة أنها تعتبر أنه الدكتور سعيد الشبلي ما عنده حتى علاقة بالقضية هذه، ومازالت شادة انها توقفوا وتعتقلوا؟ والله هم برشا، معناتها بالنسبة للمسيرة هذه مش شارك فيها كان سعيد الشبلي ولا شارك فيها جماعة هذوما اللي معاه، شاركين في برشا أحزاب، معناتها ترخيص معناتها كل معناها، ومش فيها معناها 8 من الناس بركة، معناتها 3000 وأكثر. نقول لك معناها ما فاهمه حتى شيء يعني، معناتها باش بنقول لك ما شدينا هكا وسعيد الشبلي هو انا شارك في قتل ولا في ضرب ولا في تشنو، هذه معناتها فهمناش احنا، ما فهمتهمش يعني كيفاش الحكايه هذه كلها. ما حبيتش هما شادين صحيح يعني اللي هما قتلوه، فهمت. وسعيد مستحيل معناها هو الجماعة معاه مستحيل انا هذا باش. ما شنو ترى السبب اللي على اساسه مازال موقوف التوا الدكتور؟ والله ما نجمش نعرف، باش نقول لك ما عنديش معناتها فكره، الحق يا ربي ما نعرفش عليهم.